السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القصة ديال واحد الراجل مزوج بجوج ديال النساء، وعنده الطابق الاول والطابق الثاني، وحده مسكنه في الطابق الاول وحده في الطابق الثاني. الطابق الاول الزوجة الاولى اللي تزوج بها المرة الاولى، الطابق الثاني الزوجة الثانيه. رانا ملي كيكون مع المراة الاولى، الاخرى كتعرف، كتبقى تراقب وترد باش ما يخرجوا بجوج ولا ما يمشيو لشي بلاصة هي ما فراسهاش. ربما الا مشاو لشي بلاصة خصها هي تكون على علم باش تقولوا تينا الديني. واحد العشية معاه بقات كتسمع الصداع ديال الباب ديال الزنقة تحلت في 12 الليل. كتشوف الساعة لقات 12 الليل، كطل من السرجم هكا بشويه، كتلقى الراجل ديالها خرج هو والمراة ديالو الثانية في الطابق الثاني، هبطوا من الطابق الثاني. بقى وهي جالسة كتصنت، كتستنى فوقاش تجي، فوقاش يجيو، فوقاش يجيو. تعطلوا شي ساعة ونص عاد جاو. ملي جاو دوزو داك الايام، نهار النوبة ديالها اللي جاي يجلس معاها الزوج في الدار، نيت في الدار ديالها في الطابق الاول. وصلت مع جوية 10 الليل، تعشاو سالاو وكلاو وشربوا، غادي يرتاحوا، بنادم يمشي بحالو ينعس لان في الصباح كتبرو الخدمة. قالت له راه نهار الفلاني كنتي مع المراة الفوق في الطابق الفوق المراة الثانية وخرجتيها في 12 الليل، دابا البلاصة فين ديتيها خصك تديني. قال لها داك البلاصة اللي ديتها راه شي حاجة اللي هي كتخصها، حاجة طارئة. قالت له انا ما كنعرف لا طارئة لا ولا ستة حمص اللي قالوا المصريين، ديني البلاصة فين ديتيها. قال لها الله ينعل الشيطان. هي بعض النساء ملي كتقول لهم الله ينعل الشيطان عا كيزيدوا كيسحب لهم ديال بصح شي حاجة كاينه وكيخبى عليك. قال لها نعل الشيطان، قالت له لا والو ولا في ارض. قال لها بسم الله، لبس عليك الحوايج ديالك. لبست عليها الحوايج ديالها، بدل عليه هو. قال لها بشرط واحد. قالت له اما هو؟ قال لها البلاصة اللي ديتها الزوجة الثانية غادي نديك ليها، ولكن اللي درتو ليها غديرو حتى انت، داكشي اللي دارت هي حتى انت غديرو. قال لها وعديني. قالت له كنوعدك. مشاو وصلوا لذاك البلاصة تقريبا واحد المسافة ديال 20 دقيقة بالطوموبيل. صونا، خرج لعنده ذاك السيد، قال له ياك لاباس؟ قال له لا ما كاين باس. قال له بغيتك ضروري على المشكل اللي كان وقع لي ذاك النهار في 12 الليل وجبت لعندك المراة ديالي. قال له نفس المشكل. قال له هو واش حيدت لها الدرسه الاولى وباقي حتى الدرسه الثانية عاود رجعت لها. هي جات المراة ديالو سمعاته، قالت له لا انا ما كنحيد لا درسه لا والو، ما فيا لا والو. قال لها غادي تحيد الدرسه وراك وعدتيني، داكشي اللي دارته المراة ديالي الثانية غادي ديرو انت. طلع حل الباب، قال له يلاه بالنجهه بالنجهه. كيحيد لها الدرسه وهي ما عندها لا حرق ديال الدرس لا والو. قال لها الدرسه اللي حيدت لك عمرك تنساها، هذه هي الدرسه ديال الشك. انا قلت لك داكشي كيخصها في 12 الليل الا جبتها على واحد الامر كيهمها وانت ما تيقتينيش، ولكن نحيد الدرسه وترتاح. قال لك من داك الساعة ملي حيدات داك الدرسه خرج في 12 الليل ولا 1 الليل صافي، الله يجعل شي بركة، مريضنا ما عنده باس. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تنسوا.